بسم الله الرحمن الرحيم. الأخ الشيخ بوشيكر مواليد 1969 منطقة العيون، حاصل على الإجازة في القانون شعبة علوم السياسية. أولا الوضع في مدينة العيون والخصوص من بعض الملفات اللي هي قديمة وما انقبضوا بعين الاعتبار من 1975 إلى يومنا هذا. كاين ناس اللي هي استفادت على وحدين ثانيين اللي ما عندهم دراية لا حلقات حقوق الإنسان ولا كانوا معتقلين سياسيين سابقا، وغوروا من بعد الملفات ديالهم ونحصاو ودمجوهم، وهذوك الناس راهم معروفين، واستفادوا حتى من الوثيقة ديال تحديد الهوية اللي ما عندهم علاقات بهاي المنطقة إذا كان تحديد الهوية تزيش. ثانيا بعض الناس اللي من بعض القبائل اللي هي ساكتة وما قد تقدم ملفاتها، شغل الإدارة ولا شغل المجلس ديال حقوق الإنسان ولا شغل الإدارات اللي هي المركزية اللي خاصة بشؤون حقوق الإنسان. علاش مقنوعة مدينة العيون ومقنوعة في هذا الأقاليم كاملة وما استفدت من والو، وجاو واحدين ثانيين وراكبوا صبحون في لايصهم، وهذا ما يبشر بالخير. اللي ناس كتمثل وتمثل الإدارة المركزية وعارفة هذه الملفات اللي هي كاينة وموجودة ولا قد تعدل معهم مشكل وديما كيعانوا وديما كيوصلونا ياسر من هذه الملفات. وانا نتحدى اي واحد يقول عن هالشي ما هو كاين يجي ويواجهني بانه هالشي كاين وموجود الى ارض الواقع. من بعض الناس اللي كانت معتقلة في 1975 وكان عندها التعسف القسري مس الا واحد النسبة قليلة اللي استفادت، والنسبة الثانية كانوا أهلها هون ورحلوا لجميع إلى بادية الصحراء خارج عن الصحراء، ولا كانوا من بعض الدول الأوروبية، واستفادوا من بعض الأشخاص وحملوا بالسميات ديالهم اللي هم ما عندهم علاقات بهم. ونحن كانت أسفوا لهذا المشكل اللي ما كيبشر بالخير. كيف يعقلوا واحدين كيمثلوا حقوق الإنسان ويقولوا عن القضية زينة والوقت زين وكيكذبوا على الناس وكيكذبوا على حتى عباد الله وكيقنعوها؟ وانا كنتحدى حتى الرئيس ما يسمى بالشرقاوي ونتحمل المسؤولية ديالي ويواجهني، ولا راني خايف من حد ولا غدا نولي في شي حال. من علاش ياسر من الناس اللي استشرت معاه هناتي ولقيت هذه المسائل اللي هي حقيقة اللي ماشي كذب ولا شي مزيف. كاين الناس اللي كان عندها واحد التعسف قسري بشمال المغرب اللي هي دارت مشكل بسيط، ما كانتش عنده درايه بهذيك المشاكل وما كانتش داخل باش تعرف شنو هو كاع المشكل ولا شنو هو المشكل ديال السياسه. وناضوا واحدين ثانيين كيوصلوا من بعض الكلام اللي غير حقيقي في حق هذوك الناس وصبحوا كمعتقلين سياسيين وما استفادوا من والو ولا قدت الاداره تواجههم. ومنين كيتواجهوا الاداره ديال حقوق الانسان تقول لهم هادشي ما هو خالق وكذا، ونتسناو من بعد الوثائق اللي هي اداريه تجينا براس فين كان هذاك المعتقل وكذا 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 وكذا. اذا سمحت لي، من موقعك كفاعل جمعوي كيف ترى الشأن الحقوقي في الجهه الجنوبيه وخاصه مدينه العيون؟ عندي السؤال كيف ترى الشأن الحقوقي بالجهه الجنوبيه خاصه الشأن الحقوقي مدينه العيون؟ نسبة قليلة وما كتبشر بالخير، نسبة قليلة، بأنه ياسر من الشباب اللي هو كما قلت لك سابقا اللي هو كان معتقل سياسي وتواجه للدول الأوروبية ومن ضمنها إسبانيا ومن ضمنها جزر الكناري. ولكن هذه المكاتب اللي كيمثلوا حقوق الإنسان في الجنوب ما تواجهوا لهذه الدول الأوروبية وما عطاوا حوار وما ناقشوا مع هذه الناس اللي كانوا معتقلين سياسيين شنو هو السبب، وهم عندهم الاسميات ديالهم عندهم اللوائح ديالهم. انت وجهت استهام النقد ديالك للجنه الجهويه لحقوق الانسان فعلا. يمكن توضح لنا لماذا طريقه المعامله ديالها مع الملفات الحقوقيه بالنسبه للساكنه او طريقه المعالجه ديال الملفات متراكمه. اولا خاصنا نقبضوها من واحد الجانب، خاصنا نحضروا ناس اللي هي اكبر منا في السن وحاضره وراكبت هذه المشاكل اللي كيتعلق بحقوق الانسان في الصحراء، تكون حاضره بانه ياسر من الناس اللي كانت حاضره في هذه المشاكل وعارفتها شخصيا، وتقول لك انا عدل لي في التاريخ الفلاني في التاريخ الفلاني ولا حصلت على شيء
ابسط الحقوق ديالي ما استفدت منها. شنو السبب؟ علاش؟ شنو السبب؟ شنو اللي خلاهم يوصلوا لهذه الدرجه ونحن دابا ماشيين في 2014 وما وصلناش للنتيجه؟ شنو هو دور هذا المكتب اذا ما عاد كيفك المشاكل ديال الساكنه ويتواجه مع الناس وينقر عليهم في الديار ويسولهم بانه خلق ياسر من الناس اللي خالاتهم وعمامهم لا عند عائلتهم الثانيه كابرين عندها مات له عادوا معززين ما يقدروا يتحركوا ولا لو عارفين شيء. خاص المجلس بدوره حتى هو يحضر ويشوف ويكون لجن اللي تمشي لهذه الديار، ما يعيب ولا يحرم. مثل الدول الأوروبية مخصصة ياسر من اللجان اللي هي كتمشي وتراعي من الجانب ديال حقوق الإنسان. ماشي نبقاو نعطوا واحد الملف اللي هو مزيف ونعطوه لوزارة الداخلية ونعطوه للديوان الملكي وكنبقاو نضحكوا على عباد الله وكان نصوا لمالات ديال اللي كتعلق بحقوق الإنسان ونلبوا بها نحن مشاريعنا والمواطن كيعاني. اللي كانت تمو مخبوطة وكانت معتقلة سياسيا ولكن ما قدت لا كيف حد كان مرتكب جريمة وقعت له جريمة وشحدها عن راسه وشحدها عن نقبيته ولا قد يقولها. علاه المجلس ما يتجه؟ المجلس حقوق الإنسان علاه ما يتجه؟ وبالخصوص أنا كنقولها الإدارة الجهوية وعلى رأسها الإدارة المركزية وصاحب الجلالة الله ينصره فاتح جميع الحريات باش الناس تناقش في نطاق حقوق الإنسان. ماشي حقوق الإنسان تكون عنده دور ولا دورتين في عامين ولا في عامين، في عام وفي عامين تكون عنده دورتين ومازال عنه بوجه أحمر يقول لك أنا كنناقش حقوق الإنسان. أنت حقوق الإنسان خاصك ديرها في 3 أشهر في 4 أشهر في شهر في شهرين وتوجه لهذو الأقاليم ودير معهم حوار ديالهم الناس اللي كانت ضايعة من أجل الحقوق ديالها والمشاكل ديالها وكان عندها التعسف تكلموا معاها ويناقشوا معاها. كاينة موجودة بوجدور بالعيون وفي هذه المناطق كاملة في الأقاليم الصحراوية من ناس إلى الزاك كاينة موجودة. هناك ملفات ومشاكل اللي هي عاوصة أكثر من الملفات المطروحة على مجلس الجهوي لحقوق الإنسان لجنة الجهوي لحقوق الإنسان أكثر وأنا نتحداهم. بالموقع ديالك أنت ترى الحالة سوداوية بالنسبة لعمل اللجنة الجهوية لحقوق الإنسان فعلا. كيف تقيم عمل المنتخبين والبرلمانيين بالنسبة للساكنة مدينة عيون؟ البرلمانيين والمنتخبين كاين برلمانيين اللي هما قعدوا في المجالس ما يزيد على 20 سنة وما خرجوا من بعض الملفات الوجود. مثل كيسمى بالناس اللي كتجي عايدة إن الوطن غفور رحيم. فعلا إن الوطن غفور رحيم هذا نداء ملكي سامي نحترموه ويحترموا كل شخص. واش يعقل اللي تكون ميزانية خاصة للعايدين والعايد تصبح معطيله بيته كوزينة وتعطى له بطاقة ديال الانعاش الوطني؟ هل هذه البطاقة تعيش بها أسرة؟ لا يمكن. باش تعيش بها أسرة؟ علاش المنتخب والنائب البرلماني ما يتكلم على هذا الوضع اللي كيعيشوا العايد؟ كيفاش هاد العايدين كاع ما تلاو جايين؟ شنو السبب على هذه المشاكل؟ اللهم يقول لك نحن الطلبة ونمشوا نطلبوا من بعض الدولات اللي هي خارجيه ولا نجوا لهذا الوطن اللي يقنعنا وعاطينا بيت وكوزينه وكارطيه. هذا بالنسبه للعائدين. ما بالنسبه للساكنه المحليه؟ بالنسبه للساكنه هل كان المنتخبين والبرلمانيين لدى تطلعات الساكنه؟ نعم. هل كان البرلمانيين قليله، واحد النسبه قليله تطلع البرلمانيين والمنتخبين اللي كيمثلوا هذه الدوائر. بالنسبه لواحد النسبه قليله. لا يمكن النائب البرلماني يكون شبعان ويتغادى واحد لجر وما يمشي للدائره ديالو ويشوف شو واقع فيها ويشوف الشباب اللي باغي اللي قياب تواصل للدرجه الاولى. هناك شباب اللي هو حاصل على دبلومات اللي هي عليا ولا استفاد ماشي وتصبح الادارات اللي كتمثل هذه الوزارات داخل الجنوب يصبحوا موظفين اللي هم جدد على المنطقه
ولاد المنطقة كيعانوا، عندهم شواهد اللي هي عليا. وهذا الشيء ما يبشر بالخير. دور البرنامج كبرنامج هو اللي خاصه يمشي للحي ويتواصل مع الشباب ديالو ويتواصل مع الساكنة. أنا كنتكلم على أنه برنامج بالنسبة للحي ديالو، ولا المستشار الجماعي. وهذا أكد عليها صاحب الجلالة عدة خطابات. من موقعكم، هل ترون أن هناك ريع وفساد اقتصادي واجتماعي بمدينة عيون؟ فعلا هناك من بعض الوزارات اللي عندهم ميزانية اللي هي ترفع من المستوى ديال الساكنة، لا فيها البنية التحتية ولا فيها التسييس ديال